كبير، لكن العطاء مش بنفس قوة الموسم اللي فات حتى الآن، ويكفي أنه أهو يعني مباراتين متتاليتين بدون تهديد. لكن الهدف الثاني سجله فتوح اللي استحق لقب رجل المباراة بعد ما بص يمين بص شمال، الكل خد لعيبة يمسكوها، فضيت الدنيا قدامه فسجل في شباك محمد بسام. ده هدف قتل المباراة رغم سيطرة في أغلبية المباراة لفريق سيراميك كليوباترا، اللي حاول بل وسجل هدفين والهدفان ألغيا بسبب التسلل، وهما قراران أراهما صحيحين. لكن القرار اللي الكل اتكلم عليه والكل اشتكى منه بل ولجنة الحكام كان لها موقف بعده هو البطاقة الصفراء الثانية التي لم تمنح لزكريا الوردي. زكريا الوردي لما الزمالك عرف انه يخرج من نص الملعب بعد الهدف اللي سجله، ودي كانت من المرات القليله لان الضغط كان كويس قوي من جانب الكابتن احمد سامي، بدا في بناء الهجمه وبيستخلص الكره كويس قوي. على فكره زكريا الوردي دخل وفي اثناء بناء هجمه ما بينه وما بين عمر جابر الكره اتقطعت، فدخل دخله قويه شويه متهوره خد فيها بطاقه صفراء. ده في الدقيقه حاجه و30 37 38، ما عداش 3 دقايق، ودي لازم تتعلم منها كتير قوي يا زكريا. الا وكانت الكره بتتقطع من مصطفى الزناري، هو اللي ورطك مصطفى تمريره خاطئه في منطقه حاسمه، وصلت الكره لكناريا، استلم الكره فيجي زكريا الوردي بيلتحم من الخلف، والكابتن محمد معروف بيروح له وبيحط ايديه على جيبه وبينزل ايديه حينما راى زكريا الوردي. ربما دي كانت من اللقطات اللي هي زادت القصه جدلا، انه الانذار كان بالفعل هيطلع. دي اللي خلت القصه، طبعا هو من غير ما الانذار يطلع او ما يطلعش الكره انذار واضح، يعني واضحه تماما، فده اللي عمل الجدل بكل تاكيد. لكن الانذار لما عمل كده هو بالنسبه له انه ادي تحذير شفوي او اي حاجه. جيسوالدو فيريرا كان اسرع فعلا من الكابتن معروف، لانه راح مطلع، كان خلاص كان واضح انه لو على فيريرا يطلع الوردي دلوقتي الدقيقه 44 مش الدقيقه 46، فراح مطلعه والدنيا بعد كده ظبطت شويتين في الشوط الثاني بالنسبه للزمالك بعد ما فضل بيستقبل الضغط لحد ما سجل هدفا. والزمالك من المميزات ان هو اولا تحسن عن المباراه الماضيه امام سموحه، والمميزات الثانيه ان هو يعني تحس ان هو بيعرف يتحكم في ايقاع المباراه، ان هو بيعرف يستقبل الضغط، لكنه اكيد يقلق من المستوى اللي قدمه في المباراه الاولى والثانيه قبل ما يروح لمواجهه الاهلي. سيراميك كليوباترا الكابتن احمد سامي كان اتكلم امبارح في المؤتمر الصحفي، تعالوا نشوف ابرز ما قاله الكابتن احمد سامي وبعديها نشوف ماذا قال سيراميك كليوباترا نفسه النهارده وماذا قالت لجنه الحكام. يلا بينا.